عليكم، شلونكم شباب؟ اليوم اني الي اول فيديو بهذه القناة، وهو راح يحكي شلون تنزيل البرامج الغير متاحة في بلدك. طريقة كلش بسيطة وما غير متعبة، فقط تابعوا معي. روح السوق بلاي. هاي اللعبة غير متاحة في بلدك، اني عملت بسرعة هيج مطلعها، انا محضرها، بس اي برنامج، اي لعبة تقدر تنزلها، مو بس هاي. نحفظ اسمها سكوير ستار. نرجع صفحة كروم، نروح عند صفحة كروم. عفوا، هاي نكتب اسمها نضغط عليها، راح يطلع عليها جوجل بلاي كروم. احسن لازم تختارون كروم. فتحت، نصعد هنا، نعطي نسخ للرابط الفوق، نرجع نروح على علامة تبويب جديدة ونكتب هذا، حفظوه A B K downloader، راح يفتح على أول وحدة A B K downloader. طلعنا هاي، شو راح نسوي؟ نلصق الرابط اللي أخذناه من ذيك اللعبة فوق، نسخناه، نلصقه هنا، ونعطيه توليد رابط التحميل. شوف هاي معلومات عن اللعبة، تجي هنا جواها الزرقاء، هاي خضراء، تضغط عليها. قد يلحق هذا النوع من الملفات الضرر بجهازك، هل تريد احتفاظ بهاي اللعبة؟ اسمها كامل، هاي كاذبة، يقول لك هذا النوع يلحق الضرر بجهازك، هذا غلط، أي شيء ما يصير بالجهاز، الجهاز سليم 100% أبد، كل شيء ما يصير بيه، أي برنامج تنزل من هاي الطريقة كل شيء ما يصير بالجهاز. أنت موافق؟ لأن نزلها قبل مساحتها، عمود أسوي لكم الفيديو طلع لها هاي، بينما اللي ما منزلها نهائيا رأسا تنزلها. هسه تابعوا معي، شوفوا نزل، جاي تنزل. بعد ما تكمل تنزل تحطوها، تطلع لك هنا جوا تم التنزيل، راح تضغط عليه، تثبت اللعبة وراح تشتغل لعبة. واللعبة طبعا كلش حلوة لأن أنا كنت منزلها، أنصحكم بتنزيلها. وإن شاء الله عجبكم الفيديو، وإذا عجبكم اضغطوا لايك، وإذا ما عجبكم ديسلايك، وإن شاء الله اشتراكات بالقناة، ونلتقي إن شاء الله بفيديو جديد. مع السلامة.